وحسيت باللي اخيرا شي واحد اهتم بيا. داز الوقت وبدينا انا وحمزة كنولفوا الروتين ديال الحبس، وآية بقات ديما كتجي لعندي ما مرة ما جوج ما ثلاثة. صراحة عاد ما زدت بغيتها، وما عرفتش الصراحة واش هاد المرة وقف معايا الحظ ولا شي زهر عندي مشى ليا كامل في هاد اللقطة. جانا العفو الملكي انا وعشيري الخوت. نهار خرجنا من الحبس خرجنا فرحانين بحال تولدنا من جديد. خرجت انا واحد اخر، لقيت كلشي كيتسناوه والديه وكلشي فرحان. كاين اللي جاو لعندو عشرانو خوتو وفرقعوا الفلامو حتى ولا الدنيا كلها حمراء، وكاين اللي ما جا عنده حتى واحد بحالي انا وعشيري حمزة. دار عندي حمزة وقال لي بلاتي واش هذيك هي فوزيه؟ شكون؟ قال لي حتى البنت اللي فارع ليا بها راسي يا صاحبي. قلت ليه آية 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 مكلخ، واش عندك شي زليجه في دماغك ولا مالك؟ ولكن فين هي؟ كنشوف كيبان ليا كلشي مشى، بقات غير واحد مرسيدس بنز C-Classe في البيض هي اللي واقفة. ولكن ويلي واش هذيك آية بصح؟ مشينا ودرنا راسنا ما كنشوفوش فيها غير باش نتاكدوا صافي. ما حد كنقرب للطوموبيل، ما حد الصورة كتزيد توضح. شافتني وهي تخرجوا وجات كتجري عنقاتني. صراحة فرحت بزاف. عرفت على حمزة وقلت لها باش عرفتيني غنخرج اليوم؟ قالت لي صافي صافي بلا ما تبقى تسول دوك الاسئلة ديالك، اجي طلع. ركبت انا لقدام وحمزة اللور ودوزنا احسن نهار في حياتنا. صراحة ما خلينا حتى قمت، كلشي فرحان والموسيقى مطلوقه. وملي سالينا رجعاتنا للدار. ملي دخلات للدرب بقى كلشي كيشوف، حيت كنا ساكنين غير في حي الشعبي. الطوموبيل المخيره اللي كتدخل الدرب هي واحد داسيا موديل 2025 ديال واحد خونا معروف بالنصب على عباد الله. اللي كندوزو من حداه كيبقى غير حال فمو، تا ولاو كيسحبوني غير سهل عليا الله وجايب ليهم شي قاوريه للدرب. قالت لي آية واش كتسكن هنايا؟ قلت لها هذا هو الدرب اللي تزاديتو وكبرت فيه، عندي فيه ذكريات زوينة الصراحة، واخا كيبان لك فحال هاك. وقفنا وكلشي كيطل من الشراجم وكرهوش ياكلوها بعينيهم. هبطات موت حمزة وباه، شافوا ولدهم وفرحوا وعنقوه. ودارت عندي مو وبقات كتشوف فيا وهي معصبة. قالت لي اسمع ولد فاطمة، نهار الكحل نلقاك واقف مع ولدي، بعد منه عطية ابتساع، ما تنساش باللي انت سبابه، انت خرجتي ليه على مستقبله وعلى حياته كاملة، ضربتي لينا كلشي في الزيرو، دعيناك الله ياخذ فيك الحق. بقيت غير كنشوف صراحة ما عرفتش ما نقول، بغيت ندافع على راسي ولكن لقيت باللي عندها الصح. قال لها حمزة صافي صافي الوالدة صافي خليه راه ما دار ليا والو. اودي هذا هو زهري ما عندي ما ندير. طلعوا في حالهم وقالت لي آية واش كلشي هنا داير فحال هكا؟ حيت انا ما مولفاش التعامل مع الناس، بنادم هنا غير كيغوت وسطع بزاف. قلت لها في خاطري مازال ماشي والو. شكرتها وقلت لها شكرا بزاف على اي حاجة درتيها معايا، صراحة انتي بنت الناس، قلبك بيض وما كتنسايش الخير. خوتنا تزنقات حيت وهي تقول لي ماشي مشكل، هادشي غير شوية من داكشي اللي درتي معايا، خلي لي النمرة ديالك نقدر نحتاجك شي نهار. عطيتها ليها وانا كنحس بشي شكل، اول مرة ندير فحال هكا الصراحة. مولف البنات هما اللي عطاوني نمرتهم ماشي انا. قالت لي واش عندك ال permis؟ قلت لها عندي. صافي سلمت عليها ومشات في حالها. بدلات فيا هاد البنت بزاف ديال الحوايج الصراحة، وقفت قدام الباب ديال الدار، حليته ودخلت، لقيت المزيكا مطلوقه وصوت زغاريت وكل شي فرحان. فرحت، قلت ويلي واش اخبارهم باللي انا خرجت؟ داكشي علاش ما جاوش لعندي؟ حيت كانوا دايرين لي مفاجاة زعما. وانا طالع واحد شوية ساطحت مع الوالد في الطريق، قال لي يا محمد اش كدير هنايا؟ امتى خرجتي؟ ضحكت في خاطري قلت ليه جاني عفو ملاك يا الوالد. الوالدة سمعت صوتي حتى هي هبطات. كنت صحابه غتحن فيا وغتعنقني، ولكن صدق العكس. قال لي الوالد بلا ما تدخل لداخل، دخل لبيتك نيشان. قلت ليه علاش الوالد، واش ما بقيتيش راضي بيا؟ قال لي وليتي كترد عليا الهضرة البرهوش. يلا بغى يضربني يتشدوا الوالدة. قلت ليه ماشي وقت هادشي دابا. خليتهم وطلعت لواحد البيت في السطح، كانوا دايرين فيه غير داكشي اللي ما عندهم ما يديروا به. حيدت منه داكشي وفرشت شي لعيبات كانوا تما، وتكيت تقابلت مع السقف وبقيت غير كنشوف. ما عرفتش واش نتحسر على هادشي اللي واقع ليا دابا ولا نفرح حيت جات عندي آية وضحكنا وحيت دوزنا وقت زوين مع بعضياتنا. بقيت فحال هكا حتى داتني عيني، نعست بلا عشا. الغد ليه فقت وغسلت وجهي في واحد الروبيني كاين في السطح، وهبطت زعما باش نفطر معاهم. وانا هابط سمعت الوالد كيقول للوالده البارح الدنيا عامرة وهو جاي باغي يدخل، فين غيدخل؟ ملي غيسولوني الناس اش غنقول لهم؟ هذا ولدي يلا خرج من الحبس. واش الناس كيفرحوا بولادهم ولا كيطيحوا بيا؟ سمعت هكا والدمعة طاحت من عيني، هبطت نيشان لتحت، ما عرفت ما ندير الصراحة. انا قلتها لكم الخوت، قلت لكم راه زهري مكفس. فطرت غير في الزنقة داك النهار كامل، دوزتو غير برا غير مع ولاد الدرب. وليت كنرجع للدار غير في الليل بحال الخفاش. هادشي كامل غير باش ما يشوفونيش مالين الدار. واحد المرة كيف ديما مع الصباح غسلت وجهي وجاي هابط، حتى كنسمع الوالد تاني كيقول للوالدة شنو دار؟ واش هاد المروش غيبقى عاطيها غير للناس؟ هادشي اللي استافد من الحبس، علاش ما دارش بحال خوه؟ تعلم الايكيدو ولا التيكواندو وشارك في المسابقات بحال خوه ويحمر لينا وجهنا مع الناس. صراحة بقى فيا الحال، حيت حسيت باللي هضرتو قاستني وما كرهش نرجع بالزمان لورو وندير داكشي اللي قال ليا، ولكن الوقت ما كيرحمش. حنا في هاد الحياة بحال شي ورقة والسيلو، داكشي اللي كنكتبوه فيها هو اللي غادي يحدد النهاية ديالنا. بعض المرات كيكون الستيلو ثقيل وكتبقى الورقة تميل لجهة ما بغيناهاش، وبعض المرات الستيلو كيكون ساهل ونقدروا نكتبوا فيها اللي بغينا. المهم حنا اللي مسؤولين على كل خطوة، على كل كلمة وعلى كل قرار، وماشي شي واحد آخر. هبطت في حالي كيف ديما وانا نتلاقى معاه، قال لي واش ما غترجلش ودير علاش ترجع؟ واش غتبقى غير شاد الداري فحال الاولية؟ بلا ما نحس خليته كيغوت ونزلت في حالي، ما قدرت نقول حتى كلمة. صراحة كنت دري زوين ونقي، ولكن الحياة ما بغاتنيش بحال هكا.